سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى نلقاكم بصحة جيدة وفي احسن الاحوال كيف ما ديما. بعد غياب طويل انني مبقيتش كنلوح الفيديوهات على اليوتيوب على قناتي، قناة النقاشه ام اسراء. انا رجعت لكم البنات بالجديد، وكنبغي نرحب بجميع الاخوان والاخوات داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن، وخاصة بنات خريبكه والنواحي كاملين بدون استثناء. بالنسبة للبنات، انا بديت كنجلس حدا ماكدو، اللي بغات تنقش عندي مرحبا بها والف مرحبا. انا من مدينة خريبكه. بالنسبة اللي ما كيعرفش فين كنجلس، انا غنوريكم البنات بالضبط، ومرحبا بكم الف مرحبا. واللي جات لمدينة خريبكه وبغات تنقش عندي مرحبا بها. انا اختي غنوريك العنوان بالضبط. انا راه في الصف اللي كيدير السوق النموذجي، حيت كان الصف الاولاني ديال النقاشات وعاد الصف الثاني. انا في الصف الثاني. انت اختي راه كاين ماكدو، غتزيدي واحد شوية غيبان لك واحد ال château ديال الماء، غتزيدي واحد شوية غتوقفي، غتبغي بحال تقطعي ال chantier، غيبانوك واحد جوج شجرات مقطعات، غتدخلي وسطهم. انا en face معاهم نيشان. انت خص العنوان راه باين، بلا ما تسولي ما حتى حاجة، راه باين العنوان. ولا ما عرفتيش وقفي غير حدا ال château، اتصلي بيا 06 63 37 36 94. صافي اختي، غير اتصلي بيا وانا غنشير عليك وجي عندي، مرحبا بيك. راه العنوان باين بالضبط. غيبان لك واحد الشجرات مقطعات، كاين واحد الوسعه ما بين شجرة وشجره مقطعين، قطعي ال chantier، انا en face معاهم. راه الكراسة عندي كبار وبال gris. مرحبا بكم البنات والف مرحبا. الثمن جيد مناسب للجميع. كنتمنى تشجعوني وديروا like، بارطاجيو البنات، ومرحبا بكم والف مرحبا.